هل حقا ستقبل مشاركين من الجزائر؟ وان شاء الله الاخوان في هاد ال 150 غادي يكونوا معنا ناس من الجزائر، لانهم تيفهموا اللغة ديالنا، كندويو اصلا ماشي تيفهموها، على قداش هي نفس اللغة، فهمتي؟ الدارجة المغربية اللي كندويو الشعوب بجوج، اصلا شعب واحد، ماشي نقول حتى الشعوب بجوج، على حقيقة انا عندي اصدقائي كثار من الجزائر في تايلاند كيعيشوا معانا، ما عمر تنجلسوا في الطبلة كندويو بالسوايع، ما عمر حسينا الاختلاف ولا شي حاجة، كيفهمونا كنفهموهم طاير. ان شاء الله غادي يكونوا معنا اخوه من الجزائر، غادي يكونوا واحد النسبة 5 10 12 ان شاء الله، غادي نشوفوا شحال من الجزائر ان شاء الله. وبالعكس الاخوان مرحبا الف مرحبا، هكا غادي نخليو حتى ال audience ديال الناس الجزائر متابعين الناس ديالهم، ويلي وشنو داروا وكذا، اجي خونا كذا، لقيت ديما الانسان عزيز عليه الانتماء، وشنو دار داك الجزائري وشحال ضرب وشحال دار. مرحبا اخوتي، مرحبا الف مرحبا. خويا من هذوك 30 ديال الناس كاملين غادي يكونوا كما قلت في واحد السطوريه ثلاثة هما اللي ما خدامينش، عاطل عن العمل، مريح مشومر، ما تيدير حتى لعبه في الحياة، ثلاثه. لان في الاخر انا jamais با تنبغي نشجع شي واحد مريح، انا كنشجع شي واحد داير كريصه في راس الدرب، فهمتي؟ مثلا تسجل وملي صيفط الاخوان مشاو يشوفوه لقاو ساكن في براكه، عائلته كيبان فيهم، فهمتي؟ لان الفقر تيبان، شوف الفلوس كيتبان على مولاها والفقر تيتبان على مولاه، مسكين عائلته تيبانوا دراويش كدا، وقال لك خويا انا راني تنمشي تنقابل الكريصه لشي واحد. هذا خويا راه تحتارمو، راه مسؤولية، هذا هز المسؤولية. اما شي واحد ضرب ديال هما في الجباد ما عندي ما ندير بها انا من الاخر، فهمتي؟ شي واحد خويا انا ما عنديش وما خدامش وما كذا ومدبر عليا الوالدة وما عنديش والفقر وصافي كنمشي كنجقر من الوالدة 20 درهم باش نريح في القهوة ونتكيف جوان. لا خويا هذا خلي الله يسهل ليه يدوز من طريق، وانا خلينا خويا نمشي من طريق اخرى. الله يوفق الجميع. خويا الا كان من دوك 30 الناس اللي كنقولوا نتكفلوا بهم، راه تخلص ليه كلشي، راه بحال فرعون وبرقل وايوب اللي كان خدام في البني، وزكريا اللي كان طالب جامعي، والصديق ديالنا الاخر سفيان المشجع ديال الرجاء اللي كيحماق على الرجاء، وكانت فين ما كانت الرجاء كنتابعها، فهمتي؟ هاد الخمسة هادو صيفطنا لهم باش يقادوا passeport، فهمتي؟ واخا وكاين اللي يجي يقول لي دابا الاخوان راه هادشي اللي كتزرفكم السوشيال ميديا، وتعرفوا على الشخصية ديال فرعون. بزاف ديال الناس تيقولوا عنده وعلاش عاونتيه، هو عنده ايفون. الاخوان راه فرعون راه ما عندوش، راه الحالة ضعيفة. راه اللي دابا نتوما الاخوان اللي شفتوه في السوشيال ميديا وكان كيعاني في الصمت. هادشي علاش الاخوان راه ربي لقانا مع دوك الناس ونقدناهم ولله الحمد. راه كانوا كيعانيو في الصمت وما عمر ما تشكاو. انت ما كتشكى بزاف ربي ما عاونكش. هذوك الناس اش كيقولوا؟ هاني الستوريات الجاية وندوي في هذه النقطة هذه. الاخوان راه كاملين كتصليو وكتنزلوا بحال هكا وكتشوفوا تقول سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. شنو قلتي؟ سمع الله لمن حمده. الله كيسمع لهذاك اللي كيحمدو، خاص تكون كتحمد الله. وهذوك dans tous les cas كانوا كيحمدوا الله indirectly. بحال واحد اش كانوا تيقول لك؟ حكمناها حنا الاولين، rendez-vous مع جاكلين، حنا اللي حاكمينها. هذا ربي ملي كنا حنا غاديين جابوا في طريقنا وديناه معانا. راه الاخوان ما كان تيقول والو، راه كان تيقول غير حكمناها حنا الاولين، ما كانش تيقول الله ينعل بوها بلاد وما عطاتناش وما درناش وكذا. كاع اللي كيدوي بهذا الله ينعل بوها بلاد وما عطاتناش وما كذا تياكل التصرفيق التصرفيق التصرفيق، تبقى الوقت كتصرفقوا وكدور الوقت وكتجي تصرفقوا. وشتي برقل ملي الحمد لله ديناه معانا وصوفا وكذا كذا كذا، ما تخيلش شكون اللي دوا معايا في هذه البلاد، واحد من اكبر les businessmen قال لي اخويا السيمو الا مشى داك الدري طاطاح وخصاتو شي حاجة جي عندي انايا، انا داك الدري ما عمرو خاصو يطيح، لان عجباني ال mindset ديالو وديال حكمنا حنا الاولين، والله يخليه ديما حاكمه. راه ما كايناش الاخوان شي حاجة سميتها زهر في الحياة وهي صدفة، هي هذا هو القلب في الحياة، هي ان الامور كتخليك الحياة تشك انها غير صدفة وانها غير زهراويه، وهي ماشي هكا. اللي فاهم بزاف كيفهم ان الامور ماشي زهراويه والامور ماشي هكاك. هذوك الدراري مساكين كانوا ضايعين في الحياة، كيديروا التفاهة ولكن وما مصوفينش. راه من الاخر راه والله ما عندهمش الفلوس ملي تلاقينا معاهم. راه شوف عندك يكذب عليك قدا تقول لي عنده ايفون، ايفون عطى ليه واحد من ال followers ديالو، لان راه كاين ديما ناس كتبغيك. حنا راه لقينا عنده بزاف ديال المعجبين. راه ملي جا ابراهيم دا المقاطعة باش يگاليزي شي وراق وباش يگاليزي واحد، لان كان في عمره 17 عام ملي ديتو بلادي، الولي الامر ديالو غادي نولي هو انايا باش ممكن ندير لتايلاند ووراق اخرين يگاليزيهم، لانه امو مسامحة ليه وباه مسامح ليه انه يمشي لتايلاند. راه تيقول لي عيالات كبار محترمين تيوقفوا يتصوروا معاه. تخيل معايا انت هادي. فرعون وبرقله الاخوان، وبزاف ديال المشاهير اللي تيبانوا لكم يوميا راهم كيعانوا في صمت، ما يقدرش يقول الخوت انا ما عنديش. الشهرة خطيرة الاخوان، وراه اخطر حاجة هي الشهرة ما ماشياش مع الفلوس. الشهرة زادت والفلوس قليله، هذاك هو العذاب الالي. شتي لو بغيتي تعيش جهنم في الدنيا هي طرا لك هادي. وراه فرعون كيدوي عليها في السلسله، تيقول لي خويا السيمو عندي في الطاكسي 12 درهم، تنمد لي 20 درهم، تيقول لي وانت صاحبي مشهور دبر علينا صاحبي دبر علينا. وهاد المواقف الدراري انا كنعيشهم، وخاصك تكون زنداق الا بغيتي تعرف تجاوب. حنا كزار سالينا عندنا شي 160 درهم، عطيتو 200 درهم، غادي يقول لك واخويا انت اللي كتقول عندك الفلوس دبر علينا. ويقول لي الدري صاحبي حتى انا راه اش تيقول. قلت له يلاه يلاه خاي باقي اخاي يونس ما شفتي والو، مرحبا بك في البلاد ومرحبا بك انك باغي تعيش الشهرة. الشهرة كي كتكون معلم، يلا let's go. واحسن ما طرا الاخوان في الحياة والله راه هو اللي دار، حنا راه والو، حنا في الاخر هاي كنمثلوا السيناريو اللي بغى الله، فهمتي؟ راه شاء الله وما قدر فعل. جا زهير قال لك اودي وعنده الصح، قال لك راه غادي تديو هاد الاخ هذا اللي بناي ايوب وتقاتلوا معاه وتديو الطالب الجامعي وتديو هاد المشجع الرجاء وتجلسوا تضربوا حتى الاخر، حتى واحد في الشعب ما غادي يدوي عليكم، وحتى واحد ما غادي يديها فيكم، وحتى واحد ما غادي يركز معكم ويديروا لك هذيك اصحابه. ولكن انا ولد كازا نقول لكم الا جبتوا فرعون وبرقل وجبتوا داك الدري اللي هو تيشجع الرجاء وكذا، هذوك هما اللي غادي يركزوا معاهم الناس، يولوا حاضيينكم غير اواه حتى ما يمكنش. كيفاش هادشي اللي طرا؟ ها انت الاخوان كلشي مركز مع فرعون وبرقل وكذا، والحمد لله لقانا الله مع هاد ولاد الناس وغاديين في الطريق ونقدناهم. وبالمناسبة راه غادي يكونوا معنا، لان وعدناهم قلنا لهم بقيتوا شادين في ال e-commerce وغاديين وخدامين، راه غادي نعاودوا نديوكم معنا للتايلاند في شهر 7 ان شاء الله، وغادي تكونوا حتى نتوما مع دوك ال 180 وان شاء الله. راه غاديين لانهم راه باقي خدامين والدراري راه ما لاشاوش، اللهم بارك. هاد السؤال الاخوان عجيب وغريب وكيتعاود بزاف. تنقول لها راه 2 المليون اللي غادي تصرفها انت في ال ads مع فيسبوك ومع تيك توك ما غاديش تعطيها ليا انا. تقول لك واش 2 المليون ماشي بزاف؟ واش 2 المليون بزاف؟ الاخوان راه ماشي بزاف، راه باش تبدا مشروع في ايامنا هاته 2 المليون ما حل لك حتى محلابه، 2 المليون ما دايراش لك pâtisserie، 2 المليون ما دايرة لك والو. والناس راه كتخسر زبالة الفلوس باش تمشي تحرق على برا وتشري contrat على برا ودير على برا، وما غاديش دير هادشي، ما غاديش دير الارقام، وما غاديش يكون عندها ال potentiel اللي عند صحاب ال e-commerce. باش نكونوا هانيين، راه تريحي في بلادك تخدم من قدام PC ك راه عندك potentiel. و2 المليون الاخوان راه ماشي فلوس، ولا جاتك 2 المليون فلوس راه خاصك تمشي تخدم في شي centre d'appel وتقاتل وتكمش يديك وتبقى تجمع شهريا، وفي واحد العام تلقى راسك جمعتيها. ولا تمشي تخدم في اي خدمة وغادي تقاتل شي خدمة اللي فيها تماره وتجمع يديك، ما تاكلش في الزنقة سميتو، وغادي تجمعها وتمشي تخدم بها ال e-commerce. ما تجيش عندي، سير خدمي بوحدك من داركم، راه ما تحتاجنيش انايا. هاد السؤال زوين خويا، انا ما كنحملش نقول المعاناة اللي كنعاني، واش ضروري الواحد يتشكى على الوضع ديالو عاد تقبلوه؟ خويا كنضمن اللي كان بنادم كيقول ما عندوش. اما داك خونا اللي كيكتب لينا واحد السلسلة ديال وانا مقهور والبلاد ما عطاتنيش، يرتاح. حنا تيعجبونا الناس بحالك، بالعكس ما كيعجبوناش الناس اللي كيتشكى بزاف. واحد تيتشكى بزاف ما عندنا ما نديرو به. راه الله دابا تندوي على فرعون وبرقه اللي زوين فيهم، واحد مسكين عايش في واحد الوضع خايب وتيقول لك حكمناها حنا الاولين. راه ربي ما يبغيش شي واحد تيشكي بزاف يكون معاه، فهمتي؟ راه داك اللي تيشكي بزاف ما كتعطيش الحياه. داك خونا اللي تيدوي زوين وكيتقاتل وكذا وسميتو تيدير محاولات وناوي الخير راه جاي، تتعاونوا الحياه. غتكون يكفي ان راه حنا غادي نختار واحد خونا تيكتب غير الوضعية ما معاوناش وكذا، والخوت مشاو vérifier ولقاو فعلا طن ها هو مشى، وغادي يبان لك تما ان شاء الله. هاد الهضرة الاخوان كنت غادي نقولها قبل ما نوقفوا التسجيل، ولكن عرفت ان الناس تبدل الطريقة ديال الهضرة ديالها في دوك ال forme. وعلاش كيبان لك انت خص تكون معانا كذا؟ كاين اللي كتقولي علاش انت خاص تكون معانا، تيقول لك لاني انا مقهور وكنعاني وراكم عارفين المغرب والمعاناة ديالي، واصلا هاد البلاد هادي ما يمكنش شي واحد يطفرو وشي attaquer البلاد و attaquer ال système و attaquer كلشي. خونا مع كامل الاحترام، صبرت نحسب هاد الجملة هادي كيفاش تجي نقولها باش ما تقولش راه حنا تكبرنا عليك. غادي نقول لك باللي انت واعر وناضي وانت كبير، انت اللي واعر علينا، احنا ما نقدروش نكونوا بجوج، لان حنا ماشي في ال niveau ديالك، فهمتي؟ حنا هما الضعفاء المساكين كدا اللي كنامنوا باللي غدا يكون حسان ومقاتلين وكدا وديما الخير راه جاي، ما نقدروش نمشيو في نفس الطريق، انت مجهد علينا وكذا. الله يسهل لك اخويا، كمل في طريقه التفكير ديالك وبالتوفيق ليك، راه ما تقدرش تكون معانا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحق رب الدراري انتم بقى بغيتو تقول لي 30 بقى لي انا نعبدهم. وحق ربي الا هادشي اللي بقى لكم. الدراري راه خاصو يحس بالمسؤوليه، راه غادي نخلصوا عليه الطياره، ولقينا sponsor ديال ال ads اللي غادي يخلص ليه ال ads، وغادي نخلصوا ليه حنايا l'hôtel، وغادي نخلصوا ليه الماكلة ديالو فطور وغدا وعشاء، وغادي نخلصوا ليه الاساتذة اللي تيقريو، وغادي نخلصوا ليه القاعة ديال الدراسات، وغادي نخلصوا ليه ونشريو ليه حتى PC. هادشي درناه مع فرعون وبرقل ودوك خمسة ديال الشباب اللي جاو. هادشي ما بقاش غادي يتعاود. هو خاصو يهز المسؤوليه. شتي تقول لي مشى هو بالضبط كريده من اللي اختاريناه باش دار كريدي باش يشري PC مزيان باش يحس بالمسؤوليه. هذا خاصو يحس بشوية المسؤولية باش يمشي ويتقاتل، فهمتي؟ اما يجي طويل ومرتاح ما مخلص حتى شي حاجه، هو غادي يشري PC، ما يعطينا حنا التاريخ يشري PC، حنا نعطيو PC، غادي يشري راسو ان شاء الله. علاش ما توريناش داكشي فابور؟ بالعكس اخويا، راه كلشي مبارطاجينو فابور. راه غادي تدخل maroc.com، غادي تلقى، غادي يوصلك في الايميل ديالك من ورا ما تسجل الدوره، 100% فابور. ولكن شكون اللي غادي يجلس يوميا يقراه؟ وداكشي اللي سجلنا السلسلة مع فرعون وبرقل، اللي كانوا خمسة ديال الشباب وثلاثة الشباب اخرين، اللي في ال total خمسة كامل، دابا خدامين على المونتاج باش النهاية ديال شهر 4 ال maximum البداية ديال شهر 5 نحطوا لكم السلسلة كامله. حنا هذيك 150 ديال حتى شهر 7، حنا بغينا نحطوا في اقرب اجل، غادي نحطوا السلسلة ديال شنو علمناهم وشنو المراحل اللي دازوا منا وشنو علمناهم بالضبط. وماذا بينا تستافدوا، غادي تحط فابور، وحتى داكشي اللي غادي نصوروا مع ال 150 غادي تحط فابور. Bien sûr ملي غادي تدخل شي plateforme فيها اشتراك شهري 12 دولار، شي حاجة بسيطة غتخلصها لديك ال plateforme وتدخل تلقى فيها السلسله. وانا نجيك من الاخر، الدراري غادي يسربوها من تمايا وتخرج تلقاها فابور. يا ربي تستافد. صافي يا الفابور، راه كلشي فابور. المهم هو تستافد، واش كلها يريح يخدم. شنو غنستافدوا من هذه ال formation بالضبط؟ شوف الاخ، الفائدة كاينه واخا تكون انت غير تفرجتي في السلسلة ومشيتي طبقتي داكشي اللي فيها راك غتستافد. الا كنتي كتفرج راك غتستافد. ولكن شكون اللي غادي يجلس هنا؟ هذا هو ال secret. شكون اللي غادي يجلس يدير هذاك الشيء، يعطي راسو الخدمة يوميا ويلتزم يوميا؟ هذا هو السر، هو الالتزام. واش تقدر تلتزم يوميا؟ الناس اللي حاضره معانا مجبر اخوك لا بطل، ما عندك حتى شي حاجه. عندك 60 يوم مسدود عليك، يوميا خدام. هاد 60 يوم ما كاين لها لا. Bien sûr كل 2 سيمانات عندنا واحد الرحلة الجماعية باش يرتاحوا كاع اللي حاضرين واحد النهار. Après كترجع الطريقة معلم الخدمه، شد الطريق وسادين عليك 60 يوم. هادشي هو الفائدة ديال الناس اللي حاضرين. و60 يوم الا عطيتيها يوميا خدام وكاين les encadrants معاك، امضرا شنو درتي في ال ads كدا؟ لا هادي ماشي خدمه، لا اش هادشي اللي قلنا لك؟ لا خاص دير بحال هكا ماشي هكا. وكيتناقشوا مشاكل ديال 150 شخص، هذا عنده مشكل كيفاش تحل، هذا عنده مشكل كيفاش تحل، وانت كتسمع. Bien sûr حتى اللي غادي يتفرج راه غادي يشوف داكشي كامل، يعني ماشي اللي حاضر خاص غير اللي يجلس يتفرج، حتى اللي يتفرج راه خاص اللي يجلس يتفرج. هذيك تجلس هي السر. الاكثرية ما عندوش الجلاسات، ما تيجلسش. الاكثرية يبغي يمشي يجري للقهوه، دراري صحابو، تا تا يتفرج في نتفليكس شي مسلسل، النشاط يجري في الحياه. الاكثرية ما مساليش. ولكن هذوك اللي تما مجبرون اخوك لا بطل. جيتي جيتي ولدي، صافي عطيتي راسك دابا للحسانه، دوز لهاد الشيء 60 يوم غادي تريح. وبزاف الناس عجبهم ال concept، غادي تسد عليك العادات ديالك، الوقيته مع اش كتنوض، الوقيته مع اش كتفطر، الوقيته اش كتغدى، الوقيته اللي كتكون في ال classe، الوقيته كذا، واش درتي هادشي ولا ما درتيش كذا. تلقى راسك كت avancer بزاز منك، وهذه هي الاستفادة الكبيره. ومن ورا 60 يوم غتلقى راسك شديتي ال rythme ومبروك عليك. Bien sûr الاخوان، شي واحد اللي كيخدم وكيتقاتل وكيدير هذاك الشيء اللي تيتقال ليه وكيسمع المشاكل اللي عند l'entourage ديالو وما كيعاودش يديرها، bien sûr وداك الشيء راه تيبان. هذا هو الهدف. باللي واش حنا الاخوان ما بغيناش النتائج تبان؟ حنا راه الهم ديالنا هو النتائج تبان، لان هذا الشيء النتائج هو اللي محفز. يعني تقول ها انت شوف 150 تبارك الله في خلال 60 يوم ها شنو قدروا يديروا، هذا شحال قدر يدير مثل المبيعات، وها شحال بقى ليه ديال الربح، هذا شحال جاب من lead، شحال تكونفيرما، شحال ديليفرا، وشحال بقى ليه ديال الربح. راه هادشي الاخوان علاش داير هادشي كامل. وفي الاخر شنو هو النجاح؟ النجاح باش نقولوا هاد السلسلة هادي اللي حمقنا مع راسنا وحطينا فيها هاد الجهد وطبخنا الراس ديالنا باش نقولوا نجحات. كيفاش ممكن حنا ننجحوا حتى نبيعوها؟ هو ان هاد الناس اللي حاضرين تبارك الله، شوف راه نجحوا واشنو قدروا يديروا، وشوف كل واحد شحال قدر ولا تيبيع بسهوله، وشحال ولا تيدير من ال lead، وشحال ولا تيدير، وشحال ولا تيدخل. هو هذا النجاح. اجباري اخويا ومؤكد. السؤال هو ضروري تبين وجه الناس اللي غيمشيو؟ ضروري اخويا ومؤكد. و déjà في الفيديو ديال الصفحة باش تسجل تنقولوا ليه الا بلا ما تعمر داك ال formulaire، please، الله يرضي عليك، الا ما كنتيش وجهك باغي يبان، لان راه كما كنقول الاخوان، هاد ال 150 هادو كاملين ناس محظوظين وصافي. والهدف راه ماشي هو 150، وحنا راه ماشي نبذلوا مجهود كبير. راه هاد الشيء راه فهمتي، راه بزاف ديال المجهود على قبل 150. حنا راه بادلين المجهود على قبل داكشي اللي غادي يتصور والتجربة اللي تبقى كاملة مصوره، والمشاكل اللي دازوا من هاد 150، وشنو هو الحل ديال كل مشكل داز منه شي واحد وكذا وسميتو، باش يستافدوا منها الملايين ديال الناس اللي غادي يتفرجوا. فهمتينا الاخ؟ وبالتالي شي واحد من حقه وجهه ما بغاش يبان، ما يمكنش يكون معانا، لان داك حنا الهدف ديالنا هو يتفرجوا امه ديال الناس ويستافدوا وحتى هما ينوضوا يتحركوا. السؤال هو دابا ملي تسالي ديك 60 يوم، الناس اللي تختاروا واش يبقاو مع التواصل معك؟ الاخوان ما يبقاوش مع التواصل الشخصي معايا، وانما يبقى تواصل معايا ومع الناس اللي معايا. عن طريق اشنو؟ عن طريق واحد ال forum وعن طريق واحد ال groupe، ماشي فيسبوك، groupe في application اللي مقادينها حنايا، اللي الناس اخرين تيخلصوا فيها اشتراك شهري، وعما قريبا غادي تلقى publique، غتولي اشتراك شهري، كتخلص 27 47 دولار في الشهر على حسب ال package اللي باغي، وكتسول اسئلة تما وكتلقى اللي يجاوبك، وكتلقى مواضيع déjà اللي تستافد منها، وتلقى نقاشات اللي هاربه اللي ما كايناش حاليا في الويب، نقاشات اللي هاربه. هاد الناس اللي تختاروا من 150 غادي يكون عندهم accès تما سنتين فابور. خلال ديك ال période هما تما ممكن يطرح شي سؤال وغادي تجاوب خلال ديك ال période هو تما، ومن ورا ما يمشي في حاله مع عامين فابور، كيسول اسئلة وقت ما كانت عنده تيجاوبو، حتى هو تيدخل تيفيد ناس اخرين، ماشي ديما يسول، حتى هو يدخل يجاوب وحتى هو يدخل يفيد. يعني تما شبان ليك في الهضرة اللي تيقولوا بلي راك باغي تنصب على بنادم؟ خويا عادي، واحد ما تيعرفكش من حقو الشك، ومن حقو بالعكس مزيان يشك ومزيان يتنوى، ومزيان الانسان ديما يكون راد البالو، ومزيان تنكر القى ديما منكري ورد البال. بالعكس انا هاد الناس هادو تيعجبوني اخي، وديما خص ترد البال. وانا تنظل تنقول لك الدراري رد بالك من اي واحد تيجي يبيع لك دوره. راه ممكن نبقى overseller انايا ونبقى نقيد في بنادم، ولكن لا. انا الاخوان راني هنايا من 2011 ودابا 2023، وانا كنقول لك هذا العبد هذا هو اللي غادي يكون وزير الثروة وخدام عليها وكذا كذا 2030، وعندك ديبلوم بعيد المدى، وبالعكس كتخدم على السمعة ديالك، وراس مالك هو السمعة ديالك. يعني خاصك دير هاد 150 وخاصك تنجحها عليها 30 فابور و120 ديال الناس غادي يخلصوا هي التكاليف ديالو. وملي غادي تبان هاد القصة نجحات، هاد العبد هذا كيما طلعوا الاسهم ديالو من ورا فرعون وبرقلوا دوك خمسة الشباب، غادي يزيدوا يطلعوا الاسهم ديالو. انا راه ما كنميزيش على شي حاجة اللي عارفها تخسر. وكاين شي ناس قال لك ودابا كاين اللي يمشي يبيع ذهبو، كاين اللي يمشي يبيع كلوتو، كاين اللي يمشي كذا باش يمشي مع هاد خونا، لان هادشي اللي كيقول راه بزاف، وهاد l'offre هذا راه اي واحد يبغي يتعلم واي واحد يبغي يبدل حياته. oui، ماشي متفق مع هاد الناس هادو كاملين، وراه صعيب surtout تتعامل مع داك خونا اللي هو محتاج وباغي وصعيب في المعاملة معاه، وغادي يبرزط ليا راسو. وانا الاخوان باغي ننجح هاد التجربة هادي، باغي نعاون الناس، غادي باغي نعاون شي ناس وباغي ننجح هاد التجربه. والهدف ديالي باغي ننجح هاد التجربه، تيخليك تقيل في الاختيار. باغي تتعامل مع واحد 120 واحد مرتاحين، وواحد 30 واحد ما عندهمش ما يعطيك ما تعطيه، الا عطيتي ويعطيك اتساع، غير غادي يبرزطك في حياتك الا خديتي من عنده شي ريال، فهمتي؟ ما عندوش حاله ضعيفة باينة في وجهه، هذاك غادي تخلص عليه كلشي. عندك واحد 120 واحد مرتاحين في الحياه، هذاك غادي تتعامل معاه وغادي يقول لك سير الله يرحم لك الوالدين على التغيير اللي درتي ليا في حياتي. وهذه الاخوان راني قلتها واكدت عليها اليوم. اي واحد كتب، شفتي السؤال اللي طارحين حنايا، منين غادي تجيب الفلوس؟ بزاف الناس قال لك غادي تتسلف. لا اخويا اسمح لي، بزاف ديال الناس تيقول لك غادي نبيع ذهب الوالده. تصور اصاحبي هادي، وهادي راه اصلا الخوت شفتوها screenshot وكينشروها في les groupes، ما عرفتش كانوا كيضحكوا ولا تيديروها بصح. لا اخويا فهمتي، وكانوا اجوبه ديال الناس معقولين. خويا انا كنقرا الطن، هاد المبلغ هذا راني كنخلص اكثر منه في السنه، وراه ان شاء الله تيبان لي هادشي راه فيه الفائدة وكذا، وباغي نستافد، وبالعكس فرصة راني نتعلم وندوز الصيف غادي نزيد هادي كذا كذا، وماذا بيا نتعلم شي حاجة اللي غادي تغير المستقبل ديالي، تزيدني potentiel، وراه سمعت ان راه ممكن ندخل فلوس وباغي حتى انا صراحه. هذا زوين، غادي نتعامل معاه، غادي يستافد، غادي يخدم، غادي يصوفي راسو، غادي يضرب معايا ال volume، غادي يغير الاتجاه حياته، غادي يعاوني حتى في ال futur انه يفورمي ناس اخرين يدير، وغادي يبقى ليه داك الولاء ليا انايا. هادشي اللي باغي انا. خويا الفيديوهات اللي قدينا مع فرعون وبرقل وثلاثة ديال الشباب اخرين مقادين بواحد الطريقة. ديال تحس براسك بحال مريح معانا، وتشد ورقة و stylo PC وتبدا تقول هادو تعلموا هادي، داروا هادي، اجي ندير هادي، انس طلب منهم كذا كذا، السيمو طلب منهم كذا كذا، وكتبدا دير حتى انت. الا بقيتي غادي مع السلسلة من الاول حتى الاخر غتمشي top. راه كما كنقول ال secret الدراري هو اللي يجلس. راه الاكثرية ديال الناس ما كيجلسوش اليوم وما مسالينش، وتشغلوا في الحياة بالالتزامات الوهمية اللي صنعوها. هادي قهوه، هادي تزكيه مع قهوة في المغرب، هادي كذا، هذا plan، هادي سلسله، هادي شاهد، هادي نتفليكس، هادي كذا. هادو كاملين في الحياة كيلهيوك وكيمصوا الوقت ديالك وما كدير والو. كدوز السنين وكتلقى راسك ما درتي والو. هذا هو المشكل اللي طاري بزاف الناس. اما لا قدرتي غير تجلس راه غادي تمشي بعيد. تجلس وتعلم وديري داكشي غتمشي بعيد. علاش اختاريتي بالضبط 150 شخص، ما اقل ما اكثر؟ خويا، اولا الطاقة الاستيعابيه ديال القاعة فاش غادي يقراو الناس كاملين، والتقسيمه اللي درنا على عدد ديال les encadrants اللي عندنا، شحال من تلميذ جا. هادي وحده. القاعة ديال الدراسات كتستوعب اكثر من هذا الرقم هذا، ممكن نزيدوا العدد ديال الناس ماشي بزاف، ممكن نزيدوا واحد 30 40 واحد، ولكن لا plus ان معنا واحد السيد اللي هو كينظم الرحلات وكينظم، فهمتي، افواج ديال الناس مسافرين كذا كذا كذا، اللي هو زهير. العدد اللي كان تينظم، اكبر عدد نظم هو 150، يعني عنده الخبرة ديال مرة وجوج مرات نظم رحلات اللي فيهم اسبوع اسبوعين ديال 150، وهذه بالنسبة ليه سهله. وانا ما عمري كنتلاح في شي حاجة ما مجرباش، خصنا نجربو. بحال انا وانا جربنا واش فيدتينا ولا ما فيدتيناش مع فرعون وبرقل، واش ممكن شي واحد ندخلوا له هذا الشيء للراس. انا شخصيا ما نقدرش نجي نقول لك اعطيني 150 ديال الناس وغادي تشوف راه غادي يتعلموا ال e-commerce وغادي يوليو ناضيين في 60 يوم. ما نقدرش لان ما عمري درتها. ولكن ملي خدينا فرعون وبرقل وثلاثة الشباب اخرين خمسة وبان لينا انهم داروا نتائج، هنا فهمنا باللي راه اي واحد علمناه واحد جوج ثلاثة ودار واحد جوج ثلاثة اربعة وخمسة ستة سبعة راه غادي يولي ناضي في ال e-commerce وغادي يولي قادر يبيع وتيجيب leads وتي confirmer وتيسيلي وتيبيع، وممكن يبيع بوحدو، ممكن يمشي بعيد، ياك. plus راه هادشي تنظيم ديال الناس وصداع و logistique وكذا كذا. انا ما عمري درت هادشي، ولكن كاينين معايا ناس في ال team اللي داروا هادشي، وعدد ديال 150 كانوا كيماناجيو. هنا شفنا بان قادرين على 150 وكاينه نقدروا نستوعبوا 150، وهنا باش درنا العدد ديال 150 بكل بساطه، لا اقل ولا اكثر.